طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي، يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. اليوم هناخد سورة النازعات. احنا فاضل لنا بس من جزء النبأ النازعات والنبأ. يا ريت بقى اللي هم كانوا متابعيني من أول سورة الناس يكتبوا في التعليقات إنهم هم كانوا متابعين الحلقات، على أساس هيكون في اختبار ليكم في الجزء كله. هسألكم وبعديها إن شاء الله بعد الاختبار هيبقى في شهادات هتتوزع على جزء النبأ، شهادة تقدير على جزء النبأ، وبالتوفيق للجميع يا رب. نبدأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. حرف مشدد عند النون، وبعدين في ألف صغيرة مد طبيعي بمقدار حركتين، وبعدين في ألف تانية صغيرة بعد العين برضو مد طبيعي بمقدار حركتين. الغاين هنا مفخمة من الحروف المفخمة، غر، والراء مفخمة لأن الراء ساكنة وقبلها مفتوح، يبقى ايه من الحروف المفخمة الراء دي. بعديها القاف مع الألف مفخمة، غر، قا، قا. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. النون هنا حرف مشدد، وبعديها الشين مرققة، بعدين الطاء مفخمة، بعديها الألف دي ألف صغيرة اللي هي مد مقدار حركتين، بعدين طا، بعدين ايه الشين هنا في همس، والطاء من الحروف المفخمة. والسابحات سبحا. هنا في ايه مشدد يعني ساكن ومتحرك، وبعديها الألف الصغيرة مد مقدار حركتين، بعدين بعد والسابحة بعد الحاء برضو في ألف صغيرة، لازم ننطق الألف، ما نقولش والسابحات نقولها بسرعة، لا نبين مقدار حركتين. والسابحات سبحا، في قلقلة عند الباء، الصفة تبع ايه اللي هو الساكن، الباء الساكنة صفة القلقلة. سبحا. فالسابقات سبقا. برضو السين هنا مشددة ساكن ومتحرك، وبعديها الألف الصغيرة بمقدار حركتين، وبعدين القاف مفخمة، بعدين في ألف صغيرة تاني بمقدار حركتين. نقولها ازاي؟ فالسابقات قا، القاف هنا مفخمة، بعدين سبقا. فالسابقات سبقا. وبعدين يا ريت انا بقرأ يعني انتوا سمعتوا النطق بتاعها ازاي، وقلت لكم حرف حرف بيخرج ازاي، تصحيح تلاوة، وبعديها نبدأ بقى وانا بقولها فالسابقات سبقا. عايزاكم برضو ترددوها ورايا عشان تثبت عندكم اكتر، يبقى معاكم المصحف فاتحين ومتابعين اللي بقوله. فالمدبرات امرا. الباء هنا مشددة نخلي بالنا، بعدين في ألف صغيرة مقدار حركتين. فالمدبرات أمرا. هنا عملنا ايه؟ الميم دي هي توسط. يعني ايه توسط؟ يعني هي بين البنين، لا هي شدة يعني لا فيها جريان صوت ولا فيها اللي هو انحباس صوت، هي توسط بين البنين. أمرا. احنا هنا بنتكلم على الصوت مش بنتكلم على النفس، الصفة هنا الصوت مش الهمس اللي هو النفس. في النفس بقى ما هياش همس، هي مش همس، ما فيهاش جريان نفس، فيها انحباس نفس اللي هو الجهر، عكس الهمس الجهر. الميم في الجهر وموجودة في التوسط، لا هي رخوة ولا فيها شدة، هي ايه متوسطة، الصوت طالع وسط، لا في جريان صوت ولا في انحباس صوت.
أمرا. دي في الصفات، يعني أنا بشرح لكم دي في الصفات. يوم ترجف الراجفة. يوم ترجو جو، الجيم من وسط اللسان، ترجو جفو. الراء راء هنا مشددة ومفخمة. الراجفة. يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. في همس هنا. الصفة جريان نفس، لازم نسمع فيه نفس، ما نقولش قلقلة نقلقلها، لأن الغلط إن احنا نقولها هي تتبعها الرادفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. قلوب، تنوين بالضم وبعديها الياء والغنن دي طبعا شرحتها في الحلقات اللي هي أحكام التجويد. هنا في غنة ايه؟ إدغام. ودايما احنا لما بنشوف اللي بعديها على طول بعد التنوين بنشوفه إما نون ساكنة أو تنوين، بنشوف اللي بعديه الياء دي لو مفيش عليها شدة يبقى اسمه إدغام ناقص بغنة. يومئذ برضو ايه؟ تنوين بالكسر وبعدين واو مفيش شدة يبقى إدغام ناقص بغنة. واجفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة. في قلقلة عند الباء، بعدين الصاد مفخمة وبعديها الألف الصغيرة اللي هي مد مقدار حركتين. أبصارها خاشعة. الخاء هنا ايه؟ مفخمة وبعدين في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. خاشعة. أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. يقولون قاف هنا مفخمة مضمومة. يقولون أئنا حرف قلنا مشدد وبعدين ألف المد دي لازم تتنطق، يعني في كتير ما بينطقوهاش بيقولوا أئنا لمردودون، لا لازم نوضح إن ده مد طبيعي مقدار حركتين. أول حاجة الغنة أئنا أو نقول يبقى منقولش أئنا لمردودون، لا لازم نظهر المد مقدار حركتين. لمردودون في الحافرة، نخلي بالنا في ده الاتنين وبعدين في الحافرة ونكسر كويس الفاء والراء هنا مفخمة. أإذا كنا عظاما نخرة. هنا في ايه؟ أإذا الذال من الحروف اللثوية، بعدين النون حرف غنة مشدد وبعديها عي نكسر كويس وبعدين نقول الظا مفخمة ومن الحروف اللثوية، بعديها في ألف صغيرة مد مقدار حركتين مد طبيعي وبعدين في تنوين بالفتح وبعديها النون. هنلاحظ هنا بقى النون مشددة يبقى اسمه إدغام كامل بغنة، ودي اتشرحت في الحلقات اللي هي لو رجعتوا الحلقات السابقة هتلاقوا شرح التجويد في الإدغام اللي هو الإدغام بغنة وإدغام بغير غنة. نخيرة والراء هنا مفخمة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. قالوا مفخمة مع الألف، ألف تابع لما قبله، إذا كان مفخم يفخم وإذا كان مرقق يرقق، وطبعا أنا دي شرحتها برضو في حالات اللي هي تفخم فيها الألف وترقق فيها الألف. بعديها اللام هتبقى مرققة، ما نقولش قالوا لو، لا لو لازم اللام تبقى مرققة نبينها. بعدين نقول تلك نكسر كويس التاء. تلك إذا هنا الذال من الحروف اللثوية وبعديها تنوين بالفتح وبعدين الكاف هي هنا غنة إخفاء، لأن هي لا هي الكاف دي لا هي من حروف الإظهار ولا الإدغام ولا الإقلاب، يبقى هي من حروف الإخفاء. بعد كده في إيه؟ خا مفخمة بس قبليها في اللي هو التنوين بالضم وبعديها حرف الخاء، دي بقى الخاء دي من حروف الإظهار يبقى في إيه؟ إظهار مفيش غنة، يبقى نقولها إزاي؟ كرة خاسرة، ما نقولش كرة مفيش غنة، هي إظهار
لأنها من الحروف الحلقية الخاء، يبقى كرة خاسرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة. فإنما هنا حرف قلنا مشدد عند النون، هي زج، الجيم هنا في قلقلة الصفة تبعها، وبعدين راء مفخمة، وبعدين تنوين بالضم، وبعدين الواو إدغام ناقص بغنة لأن ما فيش شدة، ناقص وبغنة واحدة. فإنما نخلي بالنا في مد طبيعي مقدار حركتين، نفتح فإنما هي زجرة واحدة، هنا في غنة. فإذا هم بالساهرة، فإذا الذال هنا من الحروف اللثوية، بعدين الميم ده إخفاء، غنة إخفاء، هنا في إيه إخفاء شفوي، الأحكام الميم الساكنة ودي برضو شرحتها. بعديها الباء هو حرف واحد بس، الإخفاء إخفاء شفوي، ففي غنة هنا مقدار حركتين. هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى، هل أتاك في ألف صغيرة مد مقدار حركتين، حديث الثاء من الحروف اللثوية، موسى خلي بالنا نركز إنه في هنا ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين، ما نقولش موسى ونسكت، لأ موسى لازم نبين إنها مد طبيعي. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، إذ من الحروف اللثوية، ناداه في هنا عندنا مد اتنين، مد طبيعي الأول اللي هي بين دي، وبعدين ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. ربه مشدد، هنا في ساكن ومتحرك خلي بالنا. بالوادي بي نكسر كويس، بالوادي المقدس مقد، القاف هنا مفخمة، وبعدين الدال من الحروف المشددة اللي هي ساكن ومتحرك. طوى ما نقولش طوى و، لا طوى، و الواو هنا مرققة. ونقف لحد هنا في الشرح عشان ما اطولش عليكم، ونلقاكم على خير بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا. طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرسته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا
قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.